عايزه اقرب لكم بس، اللي فوق ده كله دهون يا جماعه، ده كله دهون. النهارده هشارك معاكم اكتر طريقه فعاله ممكن نعملها للتخلص من كل الرؤوس السوداء او البثور السوداء اللي بتطلع لنا هنا او في الانف او حوالين الانف او في الدقن. الناس اللي بتعاني من المشكله دي ومهما عملت من المشكله دي مؤثره على شكلها تجرب الطريقه دي، لان دي الطريقه الوحيده الفعاله بعد تجارب سنين كتير جدا. انا دكتوره منى السيد، بقدم محتوى خاص بالشعر والبشره والصحه بشكل عام. تابعوا معايا الفيديو الاخر. بصراحة الفيديو ده انا ما كنتش مخططة ان انا اصوره، بس انا النهاردة كنت بعمل جلسة تنظيف عميقة لبشرتي في البيت اللي هي بعملها بشكل اسبوعي، ودي خطوة انا بعملها معايا بشكل ثابت وهي ازالة الرؤوس السوداء. النهاردة هتكلم معاكم عن الجهاز ده. الجهاز ده سعره رخيص جدا، سعره بيتراوح من مثلا 95 جنيه لحد 115 جنيه. ده افضل طريقة ممكن تستخدموها لازالة الرؤوس السوداء، وهقول لكم ليه. في طرق كتير طبعا بتستخدم زي ماسكات البيل اوف، اللي هي الماسكات اللي بنحطها وتلزق عندنا ونبدا ان احنا نشيلها تاني، او ماسكات الفحم او ماسكات الجيلاتين. نفس الفكره كلها، ان هي حاجه بتلزق وبتبدا ان هي لما نيجي نشدها المفروض ان هي بتشيل البثور السوداء. الطرق دي كلها مشكلتها انها مش فعاله قد كده، لانها حتى الحاجات اللي بتشيلها بتبقى الطبقه الخارجيه بس من البثور، يعني اللي على الوش بس، مش بتشيل الدهون العميقه اللي موجوده عندنا في الانف او حوالين الانف او في الدقن. ومن اشهر الطرق دي ليها ريفيوهات كتير جدا على اليوتيوب هو الماسك ده. الماسك ده حاجه فاشله جدا جدا. عايز اقول لكم ان الماسك ده سعره 85 جنيه، في حين ان الجهاز ده انا كنت جايباه في اوفر ب 95 جنيه. ده عايش معايا بقاله سنه، فعال جدا. نتيجته بتقعد معايا لو انا في الشتاء ممكن ما احتاجش اعمله غير كل اسبوعين مثلا، لو في الصيف ممكن احتاج اعمله كل مثلا 10 مرات او كل 10 ايام او كل 8 ايام. ودي حاجه كويسه جدا، لان انا في العادي بشرتي دهنيه جدا جدا جدا. يعني لو حد بشرته دهنيه اخف مني شويه النتيجه هتقعد معاه اكتر بكتير. ده مش بيعمل اي حاجه، ملوش اي لازمه فعلا. خساره الفلوس، يعني خساره فيه الفلوس. يعني انا محتفظه بيه بس علشان اطلع بيه في الفيديو اقول ان هو منتج مش كويس، غير كده انا هرميه. هو ملوش اي لازمه، من اسوأ الحاجات اللي انا اشتريتها. وده على فكره الاوريجينال منه، يعني بيقولوا في منه مضروب وفي منه اوريجينال، لا ده المفروض ان هو الاوريجينال بتاعه. خلاص. لكن لاي حد عايز يشيل الرؤوس السوداء وينظف البشره تنظيف عميق ويعمل تنظيف زي بتاع العيادات في البيت، ويوصل المناخير ان هي تبقى بيضة ومفيش فيها اي بثور سوداء والبشره تبقى نقيه، وتنقيه البشره من الدهون بشكل مستمر، ده اصلا هيفيدنا حته البثور السوداء وهيفيدنا حته الحبوب والبثور البيضاء والحاجات دي كلها. فالبشره فعلا بتبقى رايقه وصافيه ونضيفة جدا، فعلا متنضفة بشكل عميق. وفعلا بيخلينا نعمل جلسات تنظيف احترافية في البيت بطريقة سهلة جدا زي ما احنا نطبقه مع بعض، ويوفر على نفسه بقى كمية الفلوس اللي قاعد يدفعها في ماسكات ولزقات للأنف. كمان الماسكات واللزقات بتاعة الأنف دي بتعمل مشكلة كبيرة، ان هي اصلا بتوسع المسام مع الوقت، لكن الجهاز ده مش بيعمل كده. انا هسيب لكم اللينك اللي كنت جايباه منه من على جوميا. ابدا بقى اوريكم الجهاز من جوه. زي ما انتم شايفين شكل العلبة اهو، تمام. شكل العلبة اهو من قدام وشكل العلبة من ورا، تمام. هفتحه معاكم. طبعا هو انا جايباه من زمان جدا، بس هو انا يعني بحب احتفظ بالعلب بتاعه الحاجة عشان ايه؟ احافظ على الجهاز مدة طويلة يبقى عندي يعني. تمام. بصوا، هو المفروض ان هو بيجي مع اليو اس بي دي، بيتشحن بيها زي اي حاجة بتتشحن. يعني بيجي معاه الكفر ده. هو بصراحة كان جاي معاه كذا قطعة، يعني كان جاي معاه قطعة كده المفروض ان هي حاجة بتعمل صنفرة هنا وحاجة بتخلي يعني جاي معاه كذا قطعة، بس ما كانوش مهمين بالنسبة لي في حاجة، فمش عارفة هما راحوا فين بصراحة. يعني انا كنت جايبها عشان ازالة الدهون بس. خلاص. زي ما انتم شايفين هو ليه كذا سيستم، يعني احنا بنتك كده دقة طويلة. هو كده شغال على نظام ليفتنج اللي المفروض شد البشرة وكده، وهنا شغال على تكه كمان بيحولني على نظام المويسترايزنج. المويسترايزنج ده اللي هو انا مثلا بحط حاجه مرطبه على بشرتي وببدا ان انا اعمله مثلا كده، بيبدا ان هو المفروض ان هو بيساعد ان البرودكت ده يحصل له امتصاص عميق في البشره. تمام. اخر بقى حاجه اللي احنا عايزينها بالتك تكه واحده كمان، نخلي بقى على الكلينسنج اللي هو التنظيف. تمام. ده السيستم بقى اللي انا عايزاه، اللي هو بتاع ازاله الرؤوس السوداء. مزعج سنه بس يعني مش مشكله، الجلسه ما بتاخدش 5 دقايق يعني. انا دلوقتي هعمل تكه طويله كده عشان اطفيه، عشان اقول لكم ان احنا هنستخدمه ازاي. اول حاجه طبعا انا بشرتي دلوقتي مغسوله ومش عليها اي ميك اب، مش عليها اي حاجه، انا غاسله وشي. انا زي ما قلت لكم بعمل تنظيف لبشرتي دلوقتي، فقلت اشارك الخطوه دي معاكم.
انا هستخدم دلوقتي لازم عشان احطه على بشرتي وابدا ان انا ابدا بقى اشيل البثور السوداء او الدهون الزياده في بشرتي، لازم احط حاجه على بشرتي. يعني لازم مثلا انسب حاجه تتحط ممكن جل الصبار. احسن حاجتين جل الصبار، ما عندناش جل صبار نجيب طبق صغير فيه ميه ونحط فيه قطنه ونبدا ان احنا نعمل بالقطنه على بشرتنا، وكل شويه نعيد بالقطنه. المهم ان البشره يبقى عليها اي طبقه علشان ما يجرح لناش بشرتنا او حاجه. خلاص طيب، انا بس معايا مرايه هطبق جل الصبار وارجع لكم. انا غالبا عشان انا بشرتي حاليا مختلطه، فالدهون عندي كلها في منطقة المناخير وفي الجزئية دي وفي الجزئية دي بس. يعني انا لو بقيت وشي جربت استخدم الجهاز ده عليه هتلاقوا مفيش اصلا دهون بتطلع، خاصة ان انا عاملة تنظيف عميق لبشرتي دلوقتي، فانا واثقة ان ما عادش في اي دهون في بشرتي. بصوا بقى، انا هبدأ اوريكم زي ما احنا قلنا، برضه هوريكم الطريقة تاني. نتك تكة طويلة، يبدأ ان هو يشتغل اهو، تكة صغيرة تكة صغيرة عشان ابقى على سيستم التنظيف. ببدأ ان انا بقى اعمله كده. بصوا انا عايز اوريكم، طبعا ده في جزء جل صبار وفي جزء دهون. يعني اللي على الوش ده اهو، اللي فوق ده، عايز اقرب لكم بس، اللي فوق ده كله دهون يا جماعه، ده كله دهون. انتوا مش متخيلين ده بينضف ازاي. يعني لو الواحد قاعد يعمل ماسكات من هنا ل20 سنه قدام مش هتعمل تأثير ازالة الدهون بتاعة الجهاز ده. انا هحاول بقى ان انا احط المراية كده واحاول ان انا اشتغل، واحنا بقى شغالين بصوا نحاول نضغط بايدنا دي كده عشان هو يشيل على قد ما يقدر. انا عايزه اوريكم، شايفين اللون؟ دي كلها دهون. طبعا بيبقى معانا منديل كل شويه ايه نشيل اي دهون اتراكمت عليه. تمام. لما بصراحه بحط جل الصبار الجهاز ما بيبقاش فيه اي التهاب او اي حاجه للوش. لما انا كنت بحط اللي هي نقط ميه كده على وشي، لا كان بشرتي احمرت جامد، بس احمرار يعني اللي هو بيختفي في 5 دقايق، يعني مش الحاجه الجامده اللي توجع يعني. بصوا شايفين؟ ده انا عايزه اقول لكم ان انا يعني كده وانا عامله ماسكات وعامله تنظيف عميق وغاسله بشرتي وعامله تقشير وعامله ليله طويله يعني. لو انتوا مش عاملين الحاجات دي بقى هتلاقوا حاجات كتيره جدا بتطلع كوارث. بصوا طبعا هو كده الجل الصبار اصلا يعني بدأ يروح، كل اللي بيطلع ده بقى دهون. طبعا الحته دي بالذات يعني بتبقى فيها دهون بالعبيط. انا في العاده على فكره زي ما قلت لكم قبل كده انا بستخدم مؤشر اللي هو بتاع ذا اوردينري، بستخدم المؤشر اللي هو بتاع ذا اوردينري اللي هو الاحمر، اللي هو باحماض الفواكه وكده. بس انا بقالي اسبوع ما استخدمتوش، كنت بريح بشرتي منه شويه. فعشان كده لما انا بستخدمه بصراحه مشكله الرؤوس السود دي بتختفي بنسبه 95% او 90%، لان في سلسليك اسيد في اول باول بيشيلها. عشان بقالي اسبوع ما استخدمتوش ففي رؤوس سودا دلوقتي، فعشان كده انا بستخدمه. هسيب لكم الريفيو بتاعه كامل في التعليق المثبت اسفل الفيديو. هرجع بقى اكمل لكم الجلسه معايا. طبعا الحتت دي كلها كل ده بيبقى، شايفين يا جماعه؟ لا فظيع بجد. فانا بقول اي حد عنده مشكله الرؤوس السوداء دي يريح دماغه ويشتري الجهاز ده بجد، يعني بدل ما يقعد يحرق فلوس ويحرق وقت. انا كان عندي المشكله دي وجربت لها فعلا كل حاجه، لان اي حد بشرته دهنيه او مختلطه او عنده التي زون فعلا يعني بيعاني من المشكله دي. والمشكله دي بتاثر على الوش، يعني بتبان في الميك اب. مهما كان الواحد مهتم ببشرته، واول ما حد يشوفنا كده في بثور سودا في وشه بيبقى المنظر مش لطيف خالص.
وليه بقى نقعد نحط برايمر عشان نداري الرؤوس السوداء والكلام ده؟ ما ننضفها ونشيلها وخلاص. وزي ما قلت لكم الطريقه دي مش بتوسع المسام خالص. يعني الجهاز ده افضل مليون مره من الجهاز اللي هو كان طلع ترند كده في فتره، اللي هو بصوا اللي هو خلاص طبعا هو ايه، الموضوع بدأ يقل خالص تقريبا. وشي يعني بدأ يوصل ايه، نقط نضيف 100% تقريبا، ما عادش بيطلع حاجه. على فكره يا جماعه ما بيوجعش خالص، ولا اي وجع ولا اي حاجه. انا اعتقد انك لو رحت مثلا مركز عشان تعمل لك الجهاز ده وتعمل لك معاه ماسكين مثلا، ممكن تاخد منك 400 جنيه ولا حاجه. ان شاء الله ما عادش في حاجه بتطلع، خلاص الدنيا بقت نظيفه تماما. تك عليه بقى تكه طويله. طبعا المفروض ان احنا بعد ما نخلص بنجيب اي وايبس او مثلا كحول او حاجه، رشتين، ونبدا ان احنا نغطيه ونحافظ عليه ونشحنه شحنه كويسه. على فكره انا يعني بيتهيألي ممكن الشحنه الواحده بتقعد معايا استخدام 4 مرات ولا حاجه، يعني مش من الحاجات اللي الشحن بتاعها بيخلص بسرعه. فانا بقول لكم الجهاز ده رائع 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 واختراع، وهاتوه يا جماعه فعلا بيفرق جدا. وفعلا الجهاز ده من الحاجات اللي بيخلينا نعمل جلسه تنظيف احترافيه في البيت من غير ما نروح اي مكان مكلف بالنسبه لنا. في نفس الوقت ده بتاعك، استخدامك الشخصي، مش مثلا موجود وحد بيستخدمه على كذا حد، لا بتاعك انت بس اللي بتستخدميه. اتمنى يكون الفيديو افادكم، شاركت معاكم افضل طريقه لازاله الرؤوس السوداء وازاله الدهون الزايده في الوش للناس اللي بتعاني من المشاكل دي. لو الفيديو عجبكم او سمعتوا اي معلومه جديده بالنسبه لكم، ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد.